السلام عليكم صحباتي، كي بقيتو؟ تنتمنى تكونوا بصحة جيدة. معكم اليوم بأفكار جديدة، والأفكار اللي بغيت نقترحها معكم وهي لي رونجمون نتاع لي بيجو ديالكم، كوم لي بوكل دوغاي، لي شين، لي مونطر، لي شوشو ديالكم، لي باغيت. Mais اليوم غادي نشوفو plusieurs façons de ranger nos bijoux. D'accord? Alors restez avec moi. Alors, pour la première des choses, انا شفت لكم هاد le rangement هذا. C'est comme un tiroir اللي تتعلقوا فيه هوا. تيكون هذا مدخول هنايا داخل، واللي تتعلقوا فيه بيان سور وكاينين تجبدوا ملي تبغيو تستعملوا حويلقاتكم. الوغ انا اختاريت انني نعلق حويلقاتي هنايا في هاد لي رونجمون. اختاريت انني ندير لي باك ديالي هنايا بهاد الطريقه، وكذلك نقدروا نديروا لاشان ديالنا هكا ونعلقوهم هكا كوم صا. ملي تنجيو نمشيو الصباح لخدمتنا او القرايه ديالنا وحده تيجيونا كلشي باين قدامنا، ما تنبقاوش عاد نقلبوا على هاد الحلقه وفين هي صاحبتها وفين هي هذا، باسكو كيف كلشي تيكون رونجي في هاد لو بيتي رونجمون هذا اللي داير كي بحال ماريو زويون تيجي فوق لا طابل دو نوي ديالكم، وكم سا تي فاسيليتي عليكم انكم تلقاو لي بيجو ديالكم فاسيلمون، وهذا سورتو بور لي بيجو كوتيديان. Alors, tout d'abord, le deuxième rangement, j'ai choisi ce rangement sous forme de 3 tiroirs, comme je vais vous montrer comment ranger les montres. Alors, on va commencer. On pourra ranger les montres de cette façon, comme ça. شتو هكا تيسهل علينا اننا حتى من نبغيو لا مونطر ديالتنا، سورتو حنايا كلكو فوا تنشريو دي مونطر ما تلقاو فين نديروهم، ما تيكونوش مثلا دي مونطر اوردينير، تلقاو تنديروهم هكا وصافي. تيسهل علينا اننا نلقاو لي مونطر ديالنا مي بور لوزاج كوتيديان دو سيت فاصون. تيبقاو محافظه على لا مونطر ديالك، على الزجاج نتاع لا مونطر. هذا سي لو دوزيام رونجمون. وبالنسبه لي شوشو ديالنا فهنايا tout le temps les chouchous ديالنا تلقاو مقبط هنا مقبط لهيه هذا. alors moi j'ai choisi هاد لي ساشي en couleur كما تلاحظوا، هاد لي ساشي en couleur هكا تقدروا ديروا فيهم لي شوشو ديالكم comme ça de cette façon. pardon هكا هكا après تيكون واحد لو سير طونطيل الفوق كوم دو سيت فاصون. تيبقاو لي شوشو ديالكم مجموعين بهاد الطريقه هادي، وتقدروا تعلقوهم بيان سور فان بواني ولا شي اكروش ولا اي حاجه بغيتو يبقاو باين قدامكم او ميم طون مجموعين. وهنايا on a plusieurs couleurs, vous pouvez choisir la couleur اللي جاتكم على خاطركم. وبالنسبه le quatrième rangement, انا je vais partager avec vous هاد لا بواط هادي comme ça. هاد لا بواط هادي كما تلاحظوا فيها مرايه هكا اللي تقدروا انكم لو طون. انا جي شوازي انني ندير فيها هاد لي باغيت ديالي هكا لي باغيت. الوغ انا جي شوازي علاش ندير فيها لي باغيت، قلت انا باش اون فوا كندير لا باغيت ديالتي في الشعير ديالي غادي ندير الميغوار هكا نوقفها وغادي ندير لا باغيت ديالتي كما حبيت. وكذلك تقدروا ديروا فيها مثلا لي بوكل دوغاي، لي باغ، لي شين. هذا سا ريست ان شوا، انا تنعطيكم جوست كيلكو زيدي باش انكم تحافظوا على لي بيجو ديالكم. بالنسبه لو كاتريام شوا فانا j'ai choisi des petites boîtes sous forme de carré, كاينين sous forme de cœur, كاينين sous forme de rond. انا j'ai choisi les petites boîtes et bien sûr c'est en plastique. On les ouvre تنقدروا نديروا فيهم par exemple les bagues, comment dire نقول لكم اي حاجه كانت عندكم دو فالور ولا عزيزه عليكم بغيتو تحافظوا عليها باش ما تلقاوش دوك الحجيرات طايرين، فانكم
نتوما تديروها هنايا في الطريقه هذه، تقدروا تخليوها هكا وتقدروا ديروا في وسطها قطينه وتحشوا فيها لا باك ديالكم، الشويكات ديالكم. لو مون جو شيرش دوبوي توت الوغ لو مو هما سي سورتو بور الشويكات. انا هادو تيعجبوني الشويكات باسكو اون فوا تكوني مثلا باغ اكزومبل دايره الشويكات ديالك تتكوني حطاهم على هاد الشكل هذا وحيده فوق وحيده، الوغ هكا سي با لا بين انك عاد تقلبي على الشوكه تتبان لك فين هي الا وحده. الوغ تحطي فيها الشويكات ديالك، تقدر تستعمليهم شاك ماطا. و جيسبر ان هاد لي زيدي هادو يكونوا نالوا الاعجاب ديالكم. سي اون انا جوست شوازي de partager avec vous comment je range mes bijoux quotidiens. alors هذه هي طريقتي انا، كومسا تنسهل عليا الامور في الصباح انني نلقى اي حاجه بغيتها قدامي وما تنضيعش الوقت ديالي وما تنتنرفزش. وجيسبر ان هاد لي زيدي تكون نالت الاعجاب ديالكم. تنتمنى لكم امسيه سعيده و ابيانتو ان شاء الله. au revoir.